من خيمة ملوك القهوة العربية. اليوم أبو محمد عم يمارس هوايته وفنه في تحميص القهوة، لأن القهوة يا جماعة مزاج. طبعا بعد ما نحمس. ارفع راسك، لا لا تذل، وعن ارضك لا لا تتخلى، لا تركع الا لله. يلا فضل. انت سوري حر، لا تركع الا لله، انت سوري حر. طبعا رائحة القهوة ارفع راسك فوق. جميلة جدا. طبعا بنسويها انت ثلثين بثلث. سوري حر. ثلثين بثلث، صحيح. ثلثين اشقر ارفع شايف راسك وثلث اسود. هسه اسوي لونه فوق. سودة خلونا. انت سوري حر، ارفع راسك، صوتك ارفع، خلي كل العالم يسمع. ارفع راسك، صوتك ارفع، خلي كل العالم يسمع. لا يهمك رصاص ومدفع، انت سوري حر. لا يهمك رصاص ومدفع، انت سوري حر. فوق، ارفع راسك فوق، انت سوري حر. ارفع راسك فوق، انت سوري حر. بالاضافه للامور هي اللي احنا شلناها معانا، قلت مسافر مسافر انا من القهر، ودعت وطني الحبيب، غريب يسكن ديرتي وصيرنا عنها غريب. ودعت بيدي الوح اودع تراب الوطن، لوين موجك يا بحر، وين النصيب؟ حامل معي خبزة مسافر مغمسة بدم الزمن، هم ومرار وذل واحزان وشجن ودموع، كل ما جن ليل المصطبة وصوت الربابة يداعب هموم الوطن. يا موج تدري غربتي لها ثمن، حامل معي غصون الياسمين ونرجس ودحنون وآهات وحنين، وعيون تنطر على دروب الخالية وبيدر قمح ومعجن طحين. يالله عجل رجعتي جن الحنين، لوين موجك يا بحر، وين النصيب؟ صارت غريبة ديرتي وصرت أنا عنها غريب، صارت غريبة ديرتي وصرت أنا عنها غريب. هذا بالأول، ولكن الآن راجعين إن شاء الله وراح ناكل شوربة الجعدة. احنا حملنا معانا معجن طحين وغصون الياسمين وبما فيهن الجعدة وشغلات كثيرة يعني.